بسم الله الرحمن الرحيم، معكم الشيخ بن يحيى عبد اللطيف، مدرب فنون قتاليه، اختصاص دوشينكي هابكي جوتسو لمؤسسة الشيخ رقيبه بومدين. اليوم جينا هنا حضرنا مع البراعم تاعنا باش نحتفلوا بالذكرى 68 لاندلاع ثورة التحرير المجيده. حضروا معنا شيوخ كبار ورانا متشرفين بالحضور تاعهم، منهم des anciens مجاهدين، ممثلين رياضة الملاكمة مع اسره شراكه، مع السيد احمد واضح رئيس الجمعية النادي الهاوي حنا تاعنا هنا تاع ابن سينا، مع المراسلين تاعنا. نتوما مرحبا بكم، اللي بيكم حنا رانا نبانو ورانا الناس تعرف، الناس راهي دير هذه المبادرات الجيدة اللي راهي تصرى. نشكر الجميع على الحضور، وانتم تاني بارك الله فيكم وعيد سعيد للجميع. تما فات غاية، راكم فرحانين؟ الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. البراعم شاركوا، راهم فرحانين، وكاع عطيناهم هدايا رمزية بيهم بالوالدين تاعهم، والحمد لله يا ربي. وحنا رانا في خدمة الشباب هذو اللي شدوا المشعل ان شاء الله. نوجه رسالة للسلطات يشوفوا في هذا البراعم الصغار، هما المشعل، ما عندهمش بلاصة وين يروحوا برا. راكم تشوفوا راه كاين الافات الاجتماعيه، المشاكل. الرياضة وحدها المنقذ الوحيد لهذا البراعم باش ما يروحوش لطريق المشي مليحه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.